بعدين بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. فاخوانا العرب، انتوا الناس القايمين في حاجة اسمه حكومة الموازية ولا ما أعرف سميتوه في النيالة. بعدين في حاجة واحدة أخوانا، إنسان ده إنسان ربنا خلق لك عقل، إذا قريت ما قريت يعني تفكر شيء نافع وما نافع. بعدين انتم مشكلتكم قال ما دايرين دولة 56، بعدين دولة 59 ده اسم، ده شغل ده اسم. بعدين أفعال أهم من اسم. بعدين الحاجات اللي اليوم الثورة انتم قمتوا بوها، حاجات فعلتوه في فاشر أو عملتوه في النيالة، المواطن ما بيرضي. لو عملتوا حاجة سمح اننا كنا كلنا نكونوا معاكم، لا، الناس الشعب السوداني بيقف معاكم، لكن انتوا يعني وقعتوا في بير ووقع عليكم الفيل. ده اللي خيرنا نحن ذاته. بعدين انسان انت قاعد في بيتك وبيجي زول بتوش بيت جارك وبتوش بيت جارك ده وبتوش بيت جارك، يقول لك انت اقعد خليتك انت ده ما نسالك، ما تقدر تقعد، تخاف. خوفت الناس، المشكلة الخوف خلى الناس بيكرهكم. بعدين الكراهية الأطعمة الناس بالنسبة أي شافع صغير بقى بيخاف من شنو؟ من حاجة اسمه دعم السريع. ليه بيخاف الإنسان ده؟ الإنسان من الأمن، عشان كده الإنسان بخاف. إذا كان أنتم من بداية دورتوا يوم اللي قمتوا بالثورة لو عملتوا أفعال حلوة وسمحة، اللي الشعب السوداني كله معكم. لكن الشعب السوداني كان لما انتوا حسب نفس الحالة تلموا فوقكم ده أو تلمون في حتة واحدة تعلمون ويتبوكم، ده مسألة بعيدة، داروا 10 سنة حرب، 10 سنة حتى بعد ذاك الشعب السوداني يعرف انتوا عملتوا شنو. لا ما كده يا اخوانا، يا اخوانا ما كده. بعدين انتوا الدولة 56 ما دايرينه ده، الناس اللي هسه قاعدين برا في الخارج المثقفين بتاعكم اللي بيتكلموا في الميديا او بيجوا في حدث اللي بيتحدثوا ده كله 56، كلهم دن شوية، كل الناس اللي طلعوا من السودان ناس دايرين حكم لنفسهم. واحد ما لقى وظيفة طلع برا، اللي ما لقى وظيفة في دولة بيطلع برا بقى معارض. بعد أي زول داير يبقى حاكم ما بتجي، حاكم ده زول واحد بس. بعدين انتوا تتكلموا على الديمقراطية، يا تو ديمقراطية يا جماعة، الديمقراطية دي شنو؟ ما في حاجة اسمها ديمقراطية. ديمقراطية دار شعبي، الشعبي واعي، شعبي واعي والرأسمالية وده الناس متعلمين وأمن وأمان استقرار حتى يجي ديمقراطية. ديمقراطية ما بالطريقة دي. انت صار لك في جمال قاعد في خلا وذاك مزارع قاعد في خلا، الديمقراطية بتيجي كيف؟ شوف ابراهيم، واحد اسمه ابراهيم تراوري ولا ما اعرف في افريقيا ده حكم عسكري قاعد بيعمل شنو؟ احنا دايرين افعال، ما دايرين ديمقراطية. ديمقراطية دي شنو؟ حاجة اسمه ديمقراطية ده. ديمقراطية في السودان ما بتجي. السودان ناس لامين من 8 دولة، من 8 دولة مؤسسين البلد ده من بدايته ليه يوم اليوم. كل واحد جاي بطريقته، القاعد في الشمالية جاي بطريقته، الجا تاجر، جابوا زول عسكري بخت وقوي وما يرحم، ما يعرف ده ابيض ولا ده اسود، يحكم بس ما يحكم ذاته سجن. والله السودان يمشي زي المتر. اخوانا الشعب السوداني ما بطريقة ده، الكذب اكاذيب ما ينفع. بعدين الناس اللي معاكم برا يقول لك يعني هنا جايبين ديمقراطية، لا ده دايرين لنفسهم. زول جاب الديمقراطية ده بحكم لنفسه ولا بحكم لنفسه؟ زول هسه جايب ديمقراطية انت تقولوا ده ما بيجيب ناسه، باقي الناس يمشي وين؟ بيجيب ناسه. حمدوك لما جاب ما جاب ناسه، عمل شنو؟ ما جاب لصوص، عمل شنو؟ صف البلد وفات. بعدين الناس اي زول قرا برا دي شهادة انا داني نوظف ممنوع يا جماعة في الدولة دي. ما دارين زول يستورد مستورد من برا بشهاداته تجيبوه وزير ولا تجيبوه في سلطة يحكمنا، ما دارين. يعني احنا دارين انسان ابن بيه، زول قاعد متعلم قاعد معانا في البلد ده، بيعرف السودانيين، بيعرف السودانيين سمحين شينين، بيعرف على السودانيين حتى بعد يحكمنا. هاي السلام عليكم.